تحية طيبة لكم وكتاب جديد مع أرق التحايا. سوف تعجبكم الرواية لو كنت من الذين يفضلون قراءة الجديد، وتثير فضولك لو كنت مثلي تحب اكتشاف العالم الواسع حولنا وحضارات العالم. إنه كتاب إله الأشياء الصغيرة لكاتبة اسمها أروندهاتي روي من جنوب الهند، حيث تبدأ الأحداث بالتعريف على التوأمين إستا الصبي وراحيل الصبية، وآمو ومعناها أمي، ووفاة ابنة خالهما صوفي ماري القادمة من لندن مع والدتها لا نعرف له سبب. تنتقل الكاتبة بعدها إلى قرية العائلة رأسا، ونبدأ نتعرف بالجد عالم الحشرات الكبير والجدة موماتشي التي تدير مصنع مخللات صيته جيد في القرية. تبدأ الكاتبة بالإشارة إلى أشياء مهمة على طول الرواية، مثلا الجد رغم علمه يعنف زوجته جسديا ويعتبر هذا عادي هناك لأن الأغلب يمارسه فقط. ثم نعرف أن أم التوأم مطلقة من رجل سكير تحملته إلى أن لم تعد تستطيع الاستمرار في ذلك. تعيش الأم بعدها حياة حرمان. نتعرف على ما هو مخفي في حضارة الهند، العنصرية. نعم هناك، إذ يقسم الناس إلى أقسام حسب أهمية عرقهم، حيث ينظمون مسيرة من قبل اتحاد العمال لعمال الأرز لكي يحق لهم أخذ راحة لمدة نصف ساعة في عمل يوم كامل، وعدم مخاطبة المنبوذين منهم باسم عرقهم فقط، مثل ياران أو بولايان أو الأصعب من ذلك على الإطلاق بارافان، ولكن اسمهم الأول فقط هذا ما يريدوه. ثم نتعرف على أخت الجد التي لم تنجح في شيء عدا تنسيق الزهور والحدائق وبقيت بدون زواج. ثم الخال الذي يفرح على علم يأتيهم أن صوفي ماري ابنته قادمة من لندن للتعرف على والدها. يرحلون إلى المطار، يرون للمرة الثالثة فيلم صوت الموسيقى لجولي أندروز المعروف، يرجعون إلى المنزل فرحين بهما أيما فرح. في مقطع ما من الكتاب استمرارا لذكر المواضيع المهمة، يزور فيلاثا من أصل البارافان قائد الحزب الاشتراكي قائد حركة التغيير منزله فيرتبك، وزوجته تمنعه من دخول المسكن لأن مطالبة الحقوق للعمال شيء والمخالطة معهم شيء آخر. إنه النفاق بعينه واستخدام المثل العليا لكسب المال وعدم تطبيق المثل. تنتقل بنا الكاتبة من زمن إلى آخر برشاقة، ومن حكاية إلى أخرى، تروي لنا شيء مما حدث سابقا وتقطعه لتروي موضوع آخر، والقارئ يندهش وتعيد الكرة. ثم وفي نهاية الرواية نفهم ما حدث وتتفكك الألغاز، ونقرأ وصف لقصة حب بين طرفين من أجمل ما قرأت، ونتعاطف مع المحبوبين ونريد أن نساعدهم. إيقاع الرواية جديد ومختلف ولكنه الصلب وثابت. وصفها لأدغال الهند وطبيعتها ممتع ورائع. نكاد نلمس أشجار مزارع المطاط والمانجو. تصف لنا النهر وتقلباته وببراعة، المستنقع، الأسماك، القارب، المقلوب، العناكب، جوز الهند والجاجو. نحس بالمطر على جسدنا من فرط جودة الوصف. نستمع لأهازيج الفلاحين وهي تنادي لثمرة الجوافة
لتساعدهم في التساقط بنفسها. نعرف لأول مرة أن في الهند طبقة عليا أصلها سوري هاجرت عوائل منذ زمن بعيد إلى الهند. نعيش أجواء مسرحية هندية بطلها اسمه كارنا يصلي على ضفة نهر الغنغا المقدس. كارنا تعني إله النهار في التاميل، الطفل الوحيد المحارب الأكثر احتراما، المحتمي في درع النور. نقرأ عن الرجل ذو اليد المقطوعة صاحب الجسم القوي الذي يستمر بالعمل بها، الرجل ذو العين الزجاجية، الكشتبان الذي يجلب الحظ الذي يمسكون به في اليد. عن رغبة آمو في الزواج مرة أخرى وتأكد الجدة إنه جنون موجود في سلالة نساء العائلة، إذ تعلن إن النداهة ندهتها كما في تراث الصعايدة المصري المعروف. ومواضيع أخرى لا توجد في بلد آخر ولا رواية أخرى عدا هذه. وهذا ليس كل شيء، إنه جزء بسيط مما ستقرأوه ربما، إذ أن الرواية ثرية إلى حد كبير. وهنا ومع الأسف نعلن أن المصائب كما تعرفون لا تأتي فرادا، فيتدخل القدر مرة أخرى وتتشابك الخيوط وكأنه يحيق النهاية الغريبة أو ربما النهايات الغريبة. ونفهم هنا أيضا معنى اسم الرواية إله الأشياء الصغيرة، أي القدر الذي يرتب مصائرنا. وأدعوكم هنا إلى قراءة الرواية واكتشاف عالمها المتفرد التقنية لو أحببتم بالطبع. الكاتبة من ولادة الهند، أشهر كاتبة من أصل هندي في الزمن الحديث، غير مولودة في الخارج، إذ أن أغلب المشهورين منهم من ولادة لندن. حاصلة هذه الكاتبة عن روايتها هذه على جائزة البوكرز، ناشطة في مجالات عدة لحقوق الإنسان عالمياً. أما البطل الحقيقي في إنجاز هذا الكتاب هو المترجمة وحاشياتها الممتعة في أسفل الصفحات، وأمانتها العلمية في إيصال روح الكتاب وتفسير ألغاز الحضارة الهندية. نعم، نلتقيكم هنا مرة أخرى وكتاب ممتع آخر أنهيت قراءته. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الإعجاب. تحياتي.